اليوم التحلية من وين؟ من عن Nature's Own Factory. بعتيلي طرد مستحيل تتخيلوا ايش في بقلبه. اول شي عنا هي العلبة، wow wow wow، اكبر حبة تمر بكل العالم. هلا عم بيقولوا انه هي حبة تمر، بس مستحيل تكون حبة تمر فيها الحجم هذا. خلينا نسمي بسم الله. wow، حرفيا رح تاكلوا اطيب حبة تمر بالعالم. انا بصراحة مصدوم، ماني عارفة ايش بدي اقول لكم، بس طعم وحجم وكمية شوكولا مرعبة. خلينا نجرب هاي الزرقاء، صح نزل عليها شوية شوكولا. wow wow wow، ريحة جوز هند. please شوفوا لي على هالمنظر وصلوا على النبي please. يا يما صار بدها قهوة على السريع. صار عندي فضول اعرف شو فيها هاي العلبة الصغيرة. نسخ مصغرة من هدول. نجرب هاي بالله، نفس هديك هيك طعمة الشوكولا اللي فيها. شايفين شتكة الكتكوتة؟ هلا طيبة، بس الكبيرة أطيب بكتير. هلا إجا دور الخضرة، هاي الخضرة بتجنن. wow، هاي بال pistachio خطيرة جدا. هلا وصلنا على آخر قطعة تمر من Nature's Own Factory. هوبا، يمكن هذا ال Himalayan salt. wow wow، انا رح اترك لكم رابط الموقع الالكتروني تبع Nature's Own Factory مشان تطلبوا هالاكلات الطيبه، بتوصلكم لباب البيت. اختراعات Nature's Own Factory رائعه، يعني هذيك المره صورنا لهم اكبر لوح شوكولا ترند دبي، وهلا صورنا لهم اكبر حبه تمر في العالم. عن جد هالاختراعات هي بيتمنى اي شخص حوالين الكره الارضيه انه يحصل عليها. هي حرام تضل هون، خلينا نلحسها. وهيك الحمد لله رب العالمين نكون خلصت تحلية اليوم. ما تحلينا كثير، ما بدنا نتقل مشان الرجيم تبعنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا تنسوا الصلاه على الحبيب.